بنيجي هنا بقى بنسيب النهار، وضوح النهار، وهيجي لنا من يعلمنا بما نقول لهذا النهار، أي الفجر العظيم، اللي هيعلمنا بكيفية فتحته. لأن هذا النهار نواة السبعة المثاني، يوم مؤدي إلى أيام، إلى أعلى داخل السبعة المثاني، وإلى أسفل ننتهي بالزوجين الليل والنهار في باطن السبعة المثاني. نبدأ من الباطن. نهار عظيم، نرى فيه نواة العشار كاملة، أنجبت الواحد اللي هو 9.9، وهيضاف عليه المثلث القائم على 3، ولكنهما 8. ما معنى 8؟ وارتقوا الاثنين سيدنا موسى وأخاه هارون حتى نعي 10. لأن من 8 تكونت هذه الأرقام إلى أعلى خارج نطاق الظل، وإلى أسفل داخل باطن الظل قلب المنتصف. يكون لنا مقياس كوني عظيم. نرى هنا نواة العشار كاملة، وهنا نواة العشار كاملة، 10 و10، 10 أرقام و10 عبادات. 10 أرقام أنجبت وربت أزواج فرادى ووفود منبئين وأنبياء، وهنا كذلك. ولكن هنا أرقام الميمنة لأن فيها الوحدانية، وهنا الأحرف اللي هتترجم بشكل كتاب نقرأه حتى نتمكن من حمد الله بعدما علمنا أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعطانا 10، فتحت لنا بالزوجين اللي هو انطلق إلى ظل ذي 3 شعب، الروح والنفس، وإلى النهي أن وشرحها وموضح. هنا بنجد أن المثلث ال7 اللي بيشكل لنا مفتاح، هنا 3، هنا 7، لأن هنا هيعظم من قبل الله، واداك له بداية ستعظم. بدأ يبقى 4 كواكب وقانون الأحياء، وكذلك يحيي الله الموتى، والمفتاح المثلث اللي هيدخل الرباعي والخماسي والسداسي، إلى أن نصل إلى تكامل نواة المنظومة الرقمية، نواة العشار. يحمل هذه المنظومة الرقمية زوجين، الكتاب القرآن والسنة، بما شابه موسى وهارون عليهما الصلاة والسلام. وأنا مش هقول لك بقى. هنا بقى بنيجي 7، بنلف 7 يلف 7. أرينا بقى مناسكا، خدنا المفتاح، ورينا بقى مناسكنا، امسك بقى المفتاح واشتغل بالمناسك. هنا هترى نواة العشار. نواة العشار ايه هي؟ 7 لفات، وال3 حجرات اللي على حلقات، وال3 مشارق، ال3 ايام، ولا احنا نفهم. يبقى اداء رقم، ما هو في هنا 10 تشكل نواة عشار لعشار، عبادات لها بداية مؤدية إلى اللانهاية، وهنا 10 أرقام قائمة على أرقام، بداية تشكل نواة تؤدي إلى اللانهاية. يبقى هنا بداية اللانهاية وفي العلم، وهنا بداية اللانهاية في العبادات، حتى نعي أن الميسرة هي اللي أتينا فيها وسنتركها ونعرض إلى الميمنة اللي أتينا منها، لأن يحيينا تاني، ولكن أعطانا الجوارح والحواس، ولنا مقياس أهل الكهف، وإن لم نعي مقياسهم نعي أرقامهم. يبقى ده مثلث
العلم، وهنا مثلث العبادات. يبقى هنا عرفنا ازاي الواحد يشكل نواة العشار، وبعد الواحد 11 فلق سيفلق من هذا الواحد، واحد يشكل 11 وكلاهما اثنان، إلى أنها الكيفية اللي سنشرحها لك تاني وبطرق أعظم مما أتاك لأنك متمرد، وإني لزعيم المتمردين. تكون أنت أعظم من الله؟ لا والله، إلى أن هداني إلى ما يسمى بالصراط المستقيم وأعلمك إياه لله، من الله إلى الله، ولك اللب اللي تتدبر وتعقل. فنرى المثلث هنا اللي هيشكل مفتاح. أرينا مناسكنا. أتانا أبونا إبراهيم يشكل النواة، العنصر. أمنا هاجر الشعبة، أخونا إسماعيل. ما هو نحن الذبح بقانون فرض كفاية 9 مليون بشكل 9 مليار فرد واحد يشكله حاجة عظيمة من قبل الله، وما بيحترمش نفسه. هذا الشخص، هذه النفس اللي استفحلت، اللي تشكل ملك، المفروض يستعظم بعظمة الله في الأرض ويستخدم هذه الطاقة فيما يرضيه وينقي له عرشه من هذا الدنس اللي نراه في الأفق المبين. فهنا رأينا المثلث: النواة، الأب، العنصر، الأم اللي هتشكل عين بشكل صاد صيادة ولواحة، والابن اللي هيعي الكيفية حتى يعلم الآخرين عن طريق المنبئين، بما أنه أبو الأنبياء وهذا ابن أبو الأنبياء، فالكل أنبياء من خلال النبأ إلى أن يأتي لنا عليه الصلاة والسلام خاتم المنبئين بالوحي. ولكن بعد ذلك لديك ما تنبئ به من خلال نهر الكوثر. خلصته؟ ده انت في 9 ما تملتش واحد. فهنا المثلث بنرى أن النواة عنصر شعبة، النواة الأب، وعرف طريقه إنه ماشي، والأم علمت أن وكيلها ووليها الآن هو الله، وكلاهما يعمل عن علم من خلال أنه أبو الأنبياء وخيرهم وأفصحهم علم، بقانون إن إبراهيم كان أمة مقياس تشكل سبب تؤدي إلى الأسباب. يجي إسماعيل الولد. هنا عندما نجزأ المثلث يشكل لنا الأب، العلم، الصدقة، الأم اللي هتحافظ على هذا الشيء وتورثه لابنها حتى يتصدق به عليها قبل الآخرين، حتى تعي أنها من تعد رئيس الجمهورية والوزير، وهي مسؤوليتها أعظم من الرجل في الدنيا، لأنها الأم تعني الأمومة، وهي التي أنجبت الذكر والأنثى. والابن يشكل الشعبة، الشعوب. يبقى ده النواة الأب أو عنصر الأم، الشعبة الابن. بنرى أن الأب النواة يشكل العلم، والأم تشكل الصدقة، الابن يشكل الولد. عندما تضع هذا المثلث مقياس يكون لك مفتاح هنا بقانون الضرب على الأف قصد على الحجر، وهنا بقانون الفتح من خلال انسك جمع مناسك. فعندما انتهت مننا المناسك فبننسك، وبننسك من أول منسك اللي هيؤدي ل4. هذا أول منسك
خلاص مشي ترك زوجين. هذين الزوجين قائمين على الهواء والكتلة الوزن، لا أكل ولا ماء، وإذا فيه فسيفقد بعد أسبوع أو دقيقة أو 5 دقيقة زي مليون، ولكن سيبحث عن زوجين، الكتلة الوزن الإنسان والبحث عن زوجين، الكتلة والهواء اللي بيعمل بهم الهواء الشفط والطرد الزوجين، والكتلة يبقى هذا الهواء والكتلة يبحث عن الماء والطعام، المؤدية إلى هذا الحراك بشكل 9 مليون متحرك وحركي، ويشكل في ذاته محرك عظيم، ولا يتدبر في محركه حتى القلب اللي يشكل العلقة لهذا المحرك. هذا المثلث بنرى أنه 3، ونرى الرباعي رقم 4 من خلال العروج والدرج الزوجين، البحث عن زوجين، ونرى الزوجين الأم اللي تشكل أمنا هاجر اللي هي مثلث نواة الذرة الهجرية، إلى أن نعي أنه يوم هجري فيه أعوام قائمة على تاريخ له بداية مؤدية إلى اللانهاية داخل يوم، وده إعجاز الآية هجري، الكل فيه هيجري بقانون هاجر إلى الله، وهاجر جمع الزوجين واسم مذكر قائم على الزوجين، هاجر قائمة على الذكر والأنثى. هاجر رايح فين؟ هاجر رايحة فين؟ هاجر فين سعادتك؟ يعني افهم الأسماء لأنها تعني علم، وهذه الأسماء اللي ذكرت في القرآن أي القرآنيات بقانون يحيى الإحياء، هذه الأسماء لها علومة اللي تحمل صفاتها، ولكن ينقصك التدبر من خلال قانون الأحرف والأرقام، الأحرف الاسم وتجمعه كده كم حرف يديك كم رقم، والحرف ده ايه ده تفهم الكيفية، يعني الحركة القائمة على ذات الاسم. يبقى ده المثلث هنا دعا لهم ربنا أبونا إبراهيم ربنا سبحانه وتعالى باللي احنا كلنا فيه، لأن دي للكل، جامعة المسلمة اليهودية المسيحية والكافرة خلف التلال تجهز لهم ايه؟ بليلة حاجة ياكلوها. هو في ايه تحت؟ لا ده في مغارة علي بابا هنا، وال40 حرام احنا بنحاول نمسكهم اللي تهوا 40 عام وبيحشروا في ال40 وبروحوا ب40 احنا هنجمع هنا ال40 علشان انت عايز فلوس كتير قوي. انت هيجي لك مش فلوس كده، ده انت هيجي لك فلوس هتفتح مواسير فلوس، لان هتشكل هنا الثلاثة المثلث مفتاح العشاء، عندما يتبع المناسك ويطوف يبقى ده أول نفسين أب وأم، وطافوا ما طافوش بقى حول الكعبة، ده دول بقى اللي طافوا مصر وبدأوا من بكة لأنها المنتصف، بدأ بقى ولكن الاستقرار اللي يشكل نواة الأمومة أي الخليقة اهبطوا مصر حتى تعي إن هم طلعوا من هناك يلفوا على بعض وبيت المقدس ووصلوا مصر، ومن هنا كانت بداية اللانهاية القائمة على مثلث مصر رقم 1 القبلة الأولى يحجها العلم، يحجها العلماء والأنبياء، وبيت المقدس رقم 2 ولذلك أولى القبلتين، وهنا أولى الثلاثة، ودي أولى الأولى، ودي أولى القبلتين، ودي أولى الثلاثة اللي هي العشار
الثلاثة الكاملة المسلمة اليهودية المسيحية يطوفهم، وشوف بقى الخير العظيم اللي هيعود عليهم حتى ينقذهم ما استفحل العشرة اللي ضل فيهم السامري آل موسى وهارون عليهما الصلاة والسلام. يبقى هنا بنضرب بقى الثلاثة بقى المثلث ده في الرزق اللي هي ما هو رزق الكتلة كخلق إنسان، والنفس عشان يتحرك ما هو ده رزق، ويشك إلى أن تعي أن هذه ملائكة ولها حواس وجوارح، وهذه الحواس والجوارح فيها ما لا عين رأت، وفي كل واحد منهم ما شاء الله، وكل واحد في ذاته ملك من هذه العناصر اللي تشكل جوارح. جوارح جمع جارح، وتذكر النسر. فالثلاثة هنا نواة المثلث، فأربعة اللي هم الزوجين الكتلة والهواء اللي بيبحثوا عن زوجين الماء والطعام، يبقى أدى المثلث فأربعة يديك 12 على 12، يبقى أدى 24 مثلث نواة الديمومة العلمية والإيمانية المسمى بالعبادات، ومفتاحهم مثلث المسلمة اليهودية المسيحية حتى يعتدل علمهم وفكرهم ويتحدوا مع الله، من الله إلى الله، مع إنه أعلم من الله أنه غني عنا وعن من سبقونا ومن سيلحق بنا مع مراعاة وضع الديمومة، ولكنه عزنا. هل أتى على الإنسان هنا خلق الظل علشان ينجب هذا الإنسان اللي سينسى هذه النواة المؤدية إلى اللانهاية، وهذه اللانهاية تعني تحت عرش الرحمن اللي بيأتيه الصيد الحرم بقى خير صيد تأتي كلها كل حين مع مرور وضع الديمومة رايح جاي رايح جاي على طول صراط مستقيم شغال والله فيها 4 أنفس، 2 عروج و2 درك، 2 عروج خلصوا من أهل الشمال و2 درك جايين طزم اليمين، روحوا ملائكة هيلبسوا جسد يمشي مثلث 60 70 فوق ال70 ويتكل ويجي غيره، بس افهم انت هتعمل ايه، واعلم أن الله سيحاسبك عندما تحيا من هذه الموتة اللي تحسبها أنت حياة تراها أمامك يفيك حسابك، وهذا خير مشرق، وحينئذ تبدل الأرض بغير الأرض والسماوات بغير السماوات، كما بدلت بأرض غير الأرض والسماوات حينما كنت في بطن أمك الدابة الذي تدب بك على الأرض مع هذه الدواب كان عرشك غير ذلك، إلى أن تأتي إلى الأرض وسماءك غير ذلك. فعندما تأتي من هذه السماء وهذا تعي أن الكيفية